يعني كنت اكرم منا بهالرحله. الله يخليك. باسم الخطوط الجوية الفنية طبعا برحب بالنجم العربي العالمي وليد توفيق. اهلا. وليد توفيق ابن لبنان، ابن الارض، اللي ما نسي الارض، اللي زرع الارض باي مكان وجده. اليوم عادة نحن تعودنا انه نرحب بالفنان عند دخوله معنا الطائرة، وجدنا الاستاذ وليد توفيق اكرم منا، فهو حيانا وحيا الطيارة وحيا الرحلة وحيا هلا وامال والكابتن بوب. يا اهلا استاذ وليد. اهلا وسهلا فيك ويسعد لي مساكم. طيب استاذ وليد، عادة انت بتسافر كثير بالسنة، اكيد بتسافر كثير؟ يعني طول حياتي سفر، حتى عملت اغنية اسمها الطير المسافر. الطير المسافر. انا الطير المسافر. انت الطير المسافر. طيب سمعنا شوي هيك من الطير المسافر بس لحتى نحس هيك شوي قبل ما نخبرك اخبار يعني كل اللي بيسافروا معك. وانا الطير المسافر، انا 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 انا، وكل يوم كل يوم في مكان أنا. ايوه ايوه. وانا الطير المسافر، انا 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 انا، وكل يوم كل يوم في مكان انا. يا رحلة ملهاش آخر، يا رحلة ملهاش آخر، أهدي فين يا زمان، أهدي فين يا زمان، أهدي فين يا زمان، أهدي فين، أهدي فين يا زمان، أنا وأنا الطير المسافر، وكل يوم في مكان، رحلة ملهاش آخر، أهدي فين يا زمان، وأنا الطير المسافر، وكل يوم في مكان، رحلة ملهاش آخر، أهدي فين يا زمان، أضحك وقلبي حزين، وغني للعاشقين، أضحك وقلبي حزين، وغني للعاشقين، أهدي الفرح والهنا، وأنا المعذب أنا، أهدي الفرح والغنى.